سلام البنات، ان شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير. اليوم une nouvelle vidéo، عندنا طبق لحم الحلو. نبداو على بركة الله في la vidéo تاعنا. كما راكم تشوفوا لهنا عندي كيله من الفواكه المجففه اللي فيها زبيب، فيها مشماش، فيها كيوي، فيها ananas، فيها banane، فيها تاني fraise. من جهة واحدة اخرى عندي عينه اللي تاني تنقعتها في ماء سخون. البنات انا نقعتهم في ماء سخون يغلي لمدة واحد النص ساعة. نفس الكيله اللي كيلت بها الفواكه المجففه كيلتها كيله سكر مع زوج كيلات تاع الماء وعود قرفه. البنات لهنا في هذه الوصفة ما نديروش قرفه غبرة، نديرو قرفه عود باش ما يكحلناش المرق تاع اللحم الحلو تاعنا. هكا البنات لهنا نجي نضيف عليها مغرفه كبيرة تاع زبدة او سمن ونحطها ترفد لي الغليه. من جهة واحدة اخرى البنات انا كنت نقيت حبيبات تاع التفاح ودرت لهم، جوزت عليهم تجويزه بالقارص باش يقعد لي محافظ على اللون تاعو. نحطوه هو الاولاني هكا البنات، خليه حتى وين يرفد لي الغليه. هكا ونجي نحط الفواكه المجففه تاعي. bien sûr البنات نسبقوا في هذيك l'ananas والزبيب والمشماش، نسبقوا في الفواكه، نسبقوا في هاد الفواكه يعني اللي بيوضه ماشي لي كحوله. كيما قلت لكم المشماش، الزبيب، الكيوي، l'ananas، هادوك ال banane، هذاك هاد الفواكه المجففه هما الاولين نديروهم، خلوهم حتى وين يغليو لي مليح مليح ويطيب لي هذاك التفاح تاعي. نجي لهنا نحي هادوك حبيبات تاع التفاح باش ما يذوبوليش ونكمل في المرحلة الثانية. هكا البنات نحيت كاع عيتك هادوك حبيبات تاعي تاع التفاح. لهنا نجي نرمي هذيك العينة تاعي. نجي لهنا قلت لكم البنات نرمي هذيك الحبيبات تاع العينة اللي شللت وقعدت نعاود ونشلل فيها باش تنحلها هذيك الكحوليه اللي فيها، ونغلق على اللحم الحلو تاعي ونخليه يطيب لي في غرضو. هاي ليك البنات اللحم الحلو تاعي بعد اللي شرب لي هذاك الماء تاعو وطاب لي الزبيب، طابت لي العينة، طاب لي كلش. نجي لهنا نجي في الاخير قاعدتك نرشلو رشه تاع مزهر ونقدمو في صحن التقديم. ونقول لكم شهية طيبة البنات، ما تنساونيش ب j'aime و abonner، فعلوا la cloche يلحقكم كاع جديد تاعي. الى الملتقى البنات، الى اللقاء.